حبيبي واعطيكم بسرعه، تعاطيني جدرك. ارجع ارجع. عمو، هو الطفل ليش توقعه؟ انتظروا، واللي يخربط السرة اعطقه بالغضب. ويا علاوي، ليش هيك؟ جاي يوزع ثواب واحنا بثواب ابو عبد الله، تعال ويا العالم على مودي. إيه، كنت اوزع بالسرة وجا هذا ابن ابو تريكه خربط السرة، شحته ودفعته. اذا ما تتحمل انت بعد ما نوزع ثواب، خلينا نبطل. هذا هسه راح يصير طابش كبره من ورا ثواب يا ابوي. ابويا ما يصير، لو نوزع للعالم لو ما نسوي ثواب ونخلص نقعد ببيتنا ونسكت. ها عمي، ايش بيك تبكي؟ شنو ما حصلت اكل؟ عمي، طقوني، راح اصيح ابوي عليهم. ابو حنين وينه؟ هو وين الثواب؟ بس عمره قطابه ابو غريب، وهسه جاي يوزعون، امشي خلانا اوديك جبل. فوناتك عمي، شوف ابنك ايش سوى بيك، جاي تسولف، جاي تحكي. شكو ايش ابني حسن؟ ضرغام، ايش بيك تبكي؟ حسن صاير له شكو؟ اعطيك اياها من الاخير، الاستاذ ابو حنين جاي يوزع ثواب وكض ابنك شاله طقه بالقاع، خاف تقول. ابني هيك مسوين بيك؟ تروح تبلغهم على مود خاف يقولون جون غفور، انا هسه جايهم. الك التريده، ابشر. اجت والله جابها، وسخ وش راح يصير ملقى؟ خير من الله، خير من الله، زاد هواي، زاد ابو على هذا. يلا ابوي مشي العالم، مشي معك بعد. يلا حبيبي روح. السلام عليكم. السلام اول شيء ورحمة الله. ماجورين ان شاء الله. الله يحفظك. حجي علي، ترى هاي ما مقبولة من عندك، من ساعة ابنك ما ادري انت ضارب ابن ابو تريكه، وهسه الوادم علقت بيارغه وراح تجي عليك. إيه، هاي العرب تاني قلت لك ابوي وزع بالسرة للعالم، لا تعارك. شوف هلا جت الطابق. اخوي حسن تروح علي وشردون، انا بخدمته، بس خلينا نخلص الثواب ما. هذا هو، مالك شغل، راح اروح عليهم وابلغهم. بين جدرك حبيبي جيب. شعراوي، صدق تحكي؟ ضال ببيتك وابن اخوك ضاربينه؟ بس على كيفك فهمني. وثاني شيء هي ويا من العاق؟ وحنين يوزع ثواب وضربه ابني. انت شفته بعينك من طقاه لو سمعت من ابنه؟ ما سمعت من ابني، بس حسن جابه بيده وجهه، قابل حسن يكذب؟ خويا ارجع للبيت وسد السالفة، ما طول هاي السالفة بيها حسن، هاي السالفة مو صدق. يعني هي صارت اروح اسد الباب، مو لظل قاعد ببيتك وانا اتصرف. اطلع.